هذه هي امريكا، هذه هي نيويورك. خلينا من بلايص تاع الكحال، شو البرونكس والحبس. ها هو الحاج والحاجة حاطين البيره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في واحد فيديو جديد. حنا في كوينز اليوم. عقلوا على هذا، عقلوا مزيان، Vernon Boulevard، Jackson Ave. اليوم غادي نديكم لواحد البلاصة زوينه. صباح نخرجوا من هنا، الناس جاية من الخدمه، اللي جاي، la plupart الناس جاية من الخدمه، فهمتي، اللي جاي من المدرسه، اللي جاي من الخدمه، راكم عارفين. اليوم ان شاء الله غادي نديكم لواحد ال parc، واحد ال parc اللي تلاقيتو par hasard. كان عندي واحد ال bricole في هذا القنت هذا، واحد ال bricole، مشيت نخدم ال bricole ديالي، طان هذا كيبان لي هذا ال parc. واو، واحد ال parc في شكال زويون، باغي نديكم تشوفوه. او ان شاء الله حنا غادي نمشيو وغادي نشوفوا ال parc. ملي تهبط خصك تخرج هنا، ما كتشوف، شفتوا هذا البار، من هنا تشد الطريق لتحت. ايوا كما كتشوفوا معنا حنا غاديين. هاد ال secteur هذا راه نقي، ها يبان لكم غير من بنادم، يبان لكم من الشوارع، راكم عارفين داك العنصر ما كاينش. so une fois ما كيكونش داك العنصر راه الحياة كتكون زوينه. هادشي اللي وقع الاخوان في المغرب، الله يحسن عوانكم، وتحية لكاع الابطال والبطلات، ولا عزاء للحاقدين. المهم كما كتشوفوا معايا في ال first stop، ملي كتجي من مانهاتن لكوينز كتهبط عندهم واحد ال parc. اش غنقول لكم، يا سلام. انا عجبني، ممكن ما يعجبكمش، mais انا عجبني. ممكن تجي ليه انت وصحيبتك، انت ومرتك، انت واصدقاء ديالك. تقدر تكمي تما، تقدر تشرب تما، تقدر دير شحال من حاجة تماك، it's légal. والاحسن حاجة هو انه جا على الماء، فهمتوني؟ لاكسيد هادو فيهم اللعبات، happy dogs. حتى بزاف فيه الاسيويين بزاف. كما كتشوفوا معايا Dumbo Market، او كتمشي direct. ايه، عدنا من جديد. شعر الاحمر والشعر الاصفر والشعر الاسود والاسود والاحمر والاصفر والاخضر، you good. كما كتشوفوا معنا احنا قربنا لهذا ال parc. هذا ال parc هذا واحد الحاجة اللي في شكال. المهم انا عجبني، ممكن ما يعجبكش انت، ممكن ما يعجبكش انت، mais زوين. علاش؟ حيت جا على الماء، فيه الدراري الصغار، فيه الماكله، فيه الطبالي، فيه فين تفرش، فيه وفابوره. جي معاك ماكلتك، جي معاك شرابك، حطو، ما كاينش اللي يقول لك شحال في الساعه. mais كيف ما قلت لك واحد المنظر زوين، وعندك داك الريح ديال البحر. انا داك الشيء كيعجبني انا، داك النسيم ديال البحر. حنا وصلنا. هانتوما كما كتشوفوا les restaurants هنايا، les secteurs، داكشي الاسكلا، داكشي زين. نعم سيدي، غادي نشدوها من تماك وراه بادي من ليه، mais غادي نضربو دوره هنا ونضربو دوره لهين، نجيو جهة الماء. حبيبه مالك طالع عليك الدم؟ هانيه، الحياة زوينه. فانا تبارك الله على التيتيزو الاحمق. كما كتشوفوا معايا هذيك منهاتنا الخوت. يا سلام، الحياة السعيده. الناس اللي ساكنة هنا، زعما انا والله العظيم زعما لقى شي possibilité نتحول هنا، والله ما نزقلها بالله. واخا ما عرفتي يقولوا لي 5000 دولار في الشهر، خصنا نلقاو، مع صعيب تلقى في هاد البلايص هادو. mais الحب الحقيقي بيعيش يا حبيبي، والحب مسهرني والشوق شع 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 شع. الأحبة والحبانون أصحاب الحب والغرام. خونا قال لي أحبك حبا أكثر من حبي لأبي وأمي. نجيبو الدورة من الجهة الأخرى. كما كتشوفوا معنا حنا غاديين غنمشيو للجهة الاخرى من ديك الجهه، نشوفوا المسائل فين كاينين الطبالي كلشي. شو راه حتى الناس كريستيانو، راه حتى الناس، فهمتيني، راه حتى الناس ملي كيكونوا ناس في شكال وناس بشوشين راه حتى كتاثر على النفسية ديالك عشيري، فهمتيني. كتلقى بنادم واخا هما راه ولاد ديال الكلب، راه ولاد ديال الكلب، غير كيعرفوا ينافقوا، كيعرفوا يمثلوا، فهمتيني. عندك صحابي كنقول لك لا راه هما no، mais كيعرفوا ينافقوا، كيعرفوا يمثلوا. شتي الباركات ديال صحاب الفلوس، sorry، خلينا من الباركات ديال البرونكس، هادو صحاب الكلاب. دابا الكلاب جايبين معاهم الكلاب، راكم عارفينو. وشي غادي ماجي، وخلينا من دوك صحاب لا واش علاش كلب جار كلب، بغيتي ما بغيتيش. ها انت جو، الا لاحظتوا كاين بزاف اسيويين هنا، كاينين البيضين، كاينين الناس ديال اسبانيا، ماشي اسبانيا السبليون، انا مخربق، like Spanish people. لا شوف لينا. شي الناس easy، تهضر معاه يهضر معاك عادي، ما كتعرفيه ما كنعرفها. هزيت لها يديها وهزات لي يديها. هنا الدراري الصغار، شو كنتي زوفري ما تجيش لهاد البلايص اللي فيهم براش. الا ما عندكش دري صغير بعد على هنا، ما عندك ما دير فيه. ديما بعدوا على البلايص تاع البراش. اذا بنادم مريض، انت راه عارفينك ما من نيتك زويونه، ولكن ما عندكش دري صغير ما تجيش لهاد البلايص. او عندك بلاصة كبيرة تما فين كيلعبوا. شنو بان لكم بصح نيت؟ تقولوا لي في كومونتيرات شنو بان لكم مع الغروب وهذا، شنو بان لكم في هذا ال coin هذا؟ زويون ياك؟ يا سلام، حياة السعيده. ها انت، ها شتي. وهادو كنظن هادو راه ماشي سربع، هادو كتمشي كتاخذ l'order ديالك وكتجي كتجلس، فهمتيني؟ ما كاينش يقول لك. كتشوفوا هنايا كتجي كتجري انت مع الدراري الصغار، بغيتي تلعب، بغيتي دير شي ستون، فهمتيني؟ انت هذا حط الجيتار ديالو وجي مع الدكه. حتى انا غادي نمشي نجيب دابا نيت واحد الدكة ونجلس. الحاجة وبنيتها الله يسهل عليهم حتى هما، حتى نجيو نضربوا دويره من هنا. والله العظيم انا ملي لقيت هاد البلاصة هادي قلت what the fuck، that's a nice place to be man، like you see. اجي جلس، بغيتي تجلس هنا، بغيتي تجلس لهيه. او كما كتشوفوا هذاك حط المشروب ديالو، هادو حاطين المشروب ديالهم، ما عارفينهم مشروب كحول. انت ما كتشربش، الا انت مسلم حقيقي ما كتشربش، ما خصكش تشرب. تيتيز موجات بحال هادي زوينه، بحال الله الخير. شفتوا ها هما الناس جالسين، الديكور ديالهم، كاميرات ديالهم، مسائل، فهمتوا؟ وهذا الشيء باش زوين هذا ال coin، فيه الطبالي فيه وفيهش الهماج، les animaux sauvages ما كاينينش هنا. c'est-à-dire اخونا كتجلس tranquille مع راسك، فهمتيني؟ وبخير، وبغيتي تكتب، بغيتي تقرا. شفتوا هنا فين كيسالي ال parc، وهنا فين كيجيو هادو. الا باغي تمشي كتخلص باش تمشي. وان شاء الله المرة الجاية غادي نوريكم كيفاش داير هادشي. كما شفتوا معنا هذا هو ال parc، خفيف ظريف مع شتو، قلتوا ضروري غنديروا معكم. وكيف ما قلت لكم الى جاي من منهاتن stop الاول، الى جاي من منهاتن stop الاول في كوينز في السبعة train راه كيكون هذا كما كتشوفوا معايا انتم الناس مع وليداتهم، صحاب النكس تشوفوا معنا هادشي في شكال، هادشي عجيب السي محمد. شوفوا معايا هنا، هنا بلاصة اللي بغى يلعب الثاني، جا بغى يلعب volley، جي انت وصحابك جيبوا معاكم كره تاع volley ولعبوا. دايرين لهم هاد السون هنا. يا سلام يا سلام، حياة السعيده. هذه هي امريكا، هذه هي نيويورك. خلينا من بلايص تاع الكحال والبرونكس والحبس. ها هو الحاج والحاجة حاطين البيره، حاجة ضربي البيره معاك غك. ايه يا ولاد الاخ كيلما. يلا الاخوان، سالا ال vlog ديالنا لهذا النهار هذا. ان شاء الله المرة الجاية نديكم شي بلاصة اخرى. انا جبتكم لهاد البلاصة علاش؟ حيتاش فابور، ما كتخلص لا 4 لا حتى لعبه. ما بغيتيش t'ordrer من هادو جيب معاك الشغل، واخا دايرين هنا واحد البلاكه لا ما تجيب معاك والو، حتى انت شكون اللي مسوق لك؟ شري عندهم قرعه تاع الماء ودخل اللي بغيتي. جيب معاك الحتحوته ديالك، ولا جي مع مرتك ولا صحابك وجلسوا هنايا، فهمتي؟ منظر زوين وعطاك كل شيء، وبنادم زوين وكل شيء زوين. يلا شوفوكم من بعد، السلام عليكم.